مهما بكاني بيجي لنا وقت اكيد وبفرح معاه من تاني، ويوميها بتبقى الدنيا من الفرحة مش سيعاني. ده كفاية عليا اللحظة دي، انا مش اناني، بهتف كلمة بسبع حروف بيهزوا كياني. الله ينكد عليك يا بعيد زي ما نكدت علينا. مدرب جبان ما يقعدش يوم تاني. الزمالك يستحق مدرب بمواصفات فيريرا الحقيقي، مش تايواني. لما تبقى جبان وبتدافع بس، يبقى لازم تكون بتعرف تعمل خطة للدفاع وتشرب لعيبتك تكتيك الدفاع ده لو عندك تكتيك اصلا، عشان ما يصحش يحصل فيهم زي ما حصل امبارح. ولما تحب تلعب مهاجم، هاجم بتأمين دفاعي، مش بخطة شلح وعك وربك يفك. رأي المثل يا نيك فيريرا يا تخرق يا تمرق. مباراة القمة 131 بين الأهلي والزمالك في منافسات الدوري المصري الممتاز الجولة التاسعة. هنبدأ بالتشكيل بتاع الفرقتين. بالنسبة لنادي الزمالك، في حراسة المرمى محمد صبحي، 2 مساكين حسام عبد المجيد ومحمد إسماعيل، باك يمين عمر جابر وباك شمال بنتايج، 3 في نص الملعب دونجا في مركز 6 وعبد الله السعيد في مركز 8 وناصر ماهر في مركز 10. بيلعب قدام 3 قوام بصيرة في الوينج اليمين وادم كايت في الوينج الشمال وعدي الدباغ راس حربة. مجمل الخطة 4-3-3. النادي الأهلي بدأ في حراسة المرمى محمد الشناوي، 2 مساكين ياسر وياسين مرعي، باك يمين محمد هاني وباك شمال أحمد نبيل كوكا، 2 نص ملعب مدافع محمد علي بن رمضان ومروان عطية. بيلعب قدام ب3 صانع ألعاب تريزيجيه، الوينج اليمين طاهر محمد طاهر والوينج الشمال أشرف بن شرقي، راس حربة محمد شريف. فيريرا بدأ الماتش بتكتيك نوعا ما كويس. كان بيطلع بالكرة من تحت بشكل متدرج، محفظ ادوار لعبد الله السعيد ودونجا في عمليه النزول في تلت الزمالك الاول لاستلام الكره. بياخد الكره مثلا عبد الله السعيد بياخدها من حسام عبد المجيد، بيقدر ان هو مثلا يجري في منطقه زي ما الشكل موضح كده، ويبدا بنتايج يرحل لقدام، يقدر ان هو يخرج بالكره. وجود ناصر ماهر بيحل مكان ادم كايد زي ما انت شايف كده، وادم كايد بيطلع لقدام، بيحصل في عمليه تبادل للمراكز وخروج بالكره بالراحه سواء في الجنب اليمين سواء في الجنب الشمال، مع وجود نوع من التامين الدفاعي. يعني انت بتهاجم بس في نفس الوقت في تامين دفاعي، مش بتهاجم وخلاص زي ما حصل وهنشوف حصل ايه في الشوط الثاني، ولا انت بتدافع وخلاص زي ما عملت بعد ال10 دقايق الاولانيين وخلتنا فقدنا الاستحواذ واديت للاهلي قوه واديت للاهلي الشراسه واديت للاهلي المبادره انه يلعب عليك وانه يضغطك في نص الملعب وما تبقاش انت عارف تشم نفسك. لا، كان في طريقه خروج متدرج بالكوره، بتخرج بالكوره في توازن ما بين الهجوم والدفاع، مدي واجبات كل عبد الله السعيد واجبات هجوميه بجانب بعض الواجبات الدفاعيه. ناصر ماهر بيتحرك في كل الاماكن، عدي الدباغ عامل شغل كويس جدا مع السنتر باكس بتوع الاهلي وعامل لهم قرف واكلان ورا من تحركاته ولعيب قوي. لكن مش عارف يعني حصل ايه بعد كده، هنشوف دلوقتي حصل ايه. لكن بوريك بس بشكل عام التحركات بتاعت لعيبه الزمالك والتكتيك اللي كان بيطلع بيه نيك فيريرا من تحت لقدام. وادي صوره بتوريك شكل التدرج بالكوره. لما تلاحظ دلوقتي تشوف ان الكوره هنا مع محمد اسماعيل، هتلاقي على يمينه هتلاقي في عمر جابر قريب منه، هتلاقي على شماله بنتايج في حته كويسه جدا، هتلاقي في 2 نزل له بتوع نص الملعب المدافعين اللي هو فيهم 1-6 دونجا اللي تحت ده وعبد الله السعيد اللي على في دايره السنتر، بينزلوا يستلموا الكرة عشان ينوعوا ادوار. ده بيعمل ايه؟ بيخلي لعيبه الاهلي زي ما انت شايف تمركزهم بالشكل اللي انت شايفه ده، ما يقدروش ان هم يخشوا يضغطوا من قدام، لان تبص في الصوره كام لعيب من الزمالك؟ 1 2 3 4 5 6، يعني في 4 لعيبه كمان من الزمالك قدام. فالاربعه اللي قدام دول اللي هم مش باينين عندنا في الكادر، دول موقفين معاهم السنتر باكس بتوع الاهلي وموقفين معاهم على الاقل باك، مش هقول لك الباكين لان من الواضح ان كوكا متقدم اهو، لكن هقول لك ان كوكا متقدم لان الهجمه لسه في بدايتها. ما علينا. الدقيقه 4 في انفراد لعدي الدباغ من هجمه جريئه عملها بزيرة، بيعدي من لعيبه الاهلي وبيلعب ثرو باص لعدي الدباغ اللي بينفرد بالشناوي وبيحطها في ايد الشناوي بشكل غريب. بصراحه عدي يعني عدي الفرص اللي زي كده في الماتشات اللي زي كده لازم تخلص، لازم تحط، لازم تفنش. ما ينفعش عدي مش هيجيلك
5 6 فرص 7 فرص في ماتش زي ده عشان تضيع كرة زي دي؟ الكلام ده ما ينفعش يا عدي. ولما حصل في ماتشات تانية قبل كده قلنا الماتش يتحمل عشان الزمالك هو الاقوى والزمالك بيضغط والزمالك، لكن في ماتش زي ماتش الاهلي وانت عارف ان الاهلي نازل الماتش ده وناولنا على نيه، فما ينفعش يا عدي يجي لك فرصه زي كده تضيعها. ده شكل التكتيك بالنسبه للهجوم اللي كان بيعمله الزمالك في اول 10 دقائق. شكل التكتيك الهجومي بتاع الزمالك اللي عامله يانيك فيريرا، بص عندك فيه كام واحد بيطلعوا يهاجموا قدام. عدي الدباغ ده اساسي جوه خط ال 18 زي ما انت شايف هو عند علامه الجزاء. بص تلاقي ادم كايد وخوان بزيرة بيخشوا على حدود ال 18 وناصر ماهر على دايره ال 18، في ظهر منه على طول مين؟ دونجا وعبد الله السعيد. الادوار الهجوميه الزياده الهجوميه اللي بنقول عليها ده اللي كان بيعمل لك وعامل لك شكل كويس جدا في اول 10 دقائق، ان انت كنت ضاغط الاهلي في نص ملعب، في ثلث ملعبه كمان مش في نص ملعبه. وجود الست لعيبه دول في الحته دي بيخلي في عمليه ارتباك لدفاع الاهلي، بيخلي في عمليه ارتباك ان مبقاش عارف يمسك مين ولا مين، يطلع بالكره ازاي لو الكره قطعت، لان اللعيبه دي كلها لعيبه يعني بتعرف ترقص وبتعرف تروح واحد على واحد. فمشكله كبيره انك انت بتبادر بالهجوم بتضغط الفرقه اللي قدامك، خلاص الفرقه اللي قدامك كده انت حجمتها. لو عملت العكس تدي الفرصه للفرقه اللي قدامك ان هي اللي تضغطك وان هي اللي تحجمك وتخليك في تلت ملعبك زي ما حصل. وهنشوف دلوقتي زي ما احنا شايفين الهجمه دي بتوضح لك التكتيك الهجومي بتاع يانيك فيريرا. هنا لو تلاحظ عندنا اللي معاه الكوره ده ادم كايد، واللي يعني اللي واقف ده مستني الكوره على دايره ال 18 ده ناصر منسي. وزي ما انت شايف في تبادل مراكز ما بين عدي الدباغ اللي هو اخر واحد في منطقه الجزاء ده اللي من ناحيتنا احنا، وفي واحد في نص منطقه الجزاء ده بزيرو. حصل تبادل مراكز، عدي الدباغ جه الناحيه دي وبزيرة نزل مكان عدي الدباغ. يعني بص المنظر. طب هوريك حاجه تانية، بص كده على الاثنين اللي في اخر الكادر ناحيه اليمين، شايف مين؟ عبد الله السعيد ودونجا. شايف دونجا فين؟ شايف عبد الله السعيد فين؟ شايف صانع الالعاب فين؟ شايف الاثنين الوينجات فين؟ هو ده المطلوب، ده المطلوب ان انت تضغط فرقه بالشكل ده وتلعبها كده عشان ما تقدرش ان هي تاخد نفسها. لكن هل انت عندك اللياقه البدنيه اللي يخليك تعمل ده؟ أنا مش عارف اقول لك، اكيد المدير الفني ادرى ولا لا، لكن لو اللعيبه ما عندهاش اللياقه البدنيه لده تبقى مصيبه. ولو المدير الفني عارف ان لعيبته ما عندهاش اللياقه البدنيه ووافق ان هم يلعبوا بالشكل ده وساب الدنيا كجهاز طبي وكمساعدين ليه تسيب اللعيبه بهذا الوضع ان لياقتها البدنيه ضعيفه ومش هيقدروا يكملوا بهذا الشكل فترات طويله، وانت بتلعب بالتكتيك ده، فتيجي تفاجئ بعد كده ان لعيبتك لياقتهم البدنيه مش سامحه تكمل، فتقول لهم يلا كله يرجع ورا وكله يتمركز ونلعب لو بلوك. ده على اساس ان الاهلي انت كده يعني بتقول له يا حبيبي تعالى يا عماد يا نحاس انا هسهل لك الامور، ده انا هخلي لك الامور جميله جدا. انت شايل هم الخروج بالكوره من تحت، شايل هم الضغط بتاع الزمالك، لا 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 انا هريحك من كل ده خالص. انا هخليك تطلع بالكوره مرتاح وهخليك تنظم صفوفك مرتاح وتطلع بالهجمه على الهادي زي ما كان الزمالك بيعمل بالظبط في اول 10 دقائق. ما كان الزمالك بيعمل كده. الايه اتقلبت بقى، اللي عندنا بقى عندهم واللي عندهم بقى عندنا. نتيجه ايه؟ نتيجه مدرب مش عارف يدير الفرقه، مدرب يعرف قدرات اللعيبه وبيديهم يعني بيحاول يعمل تكتيك اكبر من امكانياتهم، يا مدرب مش عارف امكانيات لعيبته اصلا. وفي الحالتين مصيبه. اللي قدامك ده احدى مميزات واحدى حسنات اللعب بطريقه الهجوم الضاغطه اللي عملها يانيك فيريرا في اول 10 دقائق. الهجوم بالوينجات وصانع الالعاب والاثنين الديفندرات. شوف كده في الصوره الكره دي في الدقيقه 10 1 2 بين ناصر ماهر وادم كايد، حصل تبادل مراكز ما بينهم، وبعدين الكره لعبها ادم كايد لناصر ماهر بمنطقه الجزاء ال1 وال2، يحصل انفراد كامل من ناصر ماهر بالشناوي ويركنها ناصر ماهر بالشكل الغريب العجيب اللي انا مش قادر افسره لغايه دلوقتي بصراحه، ومش عارف يعني انا لسه ما فوتش من الانفراد اللي ضيعه ضيع الدباغ. يجي لي انفراد زي كده او ما احطه بالشكل ده يركنها بجوار القائم الايسر لمحمد الشناوي ويضيع علينا انفراد تاني في اول 10 دقائق. لو كان الاثنين اتسجلوا كنت اقدر ابقى 2-0. تخيل المباراه كانت ممكن تروح فين لو هجمتين زي كده قدرنا ان احنا نفنشهم بشكل كويس قدام الجول. بعد الكرة دي بيبدأ الأهلي يستحوذ استحواذ تام، بس بينقذه اللمسة الأخيرة بس أمام المرمى. لكن استحواذ وضغط على الزمالك وهجمات من اليمين والشمال من كل حتة في الملعب
نتيجة تراجع الفرقة بعد الهجمة دي. بعد 10 دقايق، أول 10 دقايق حصل بعدها تراجع. أنا مش فاهم والله أنا ما فاهم التراجع. يعني أنت شفت نفسك لعبت أول 10 دقايق بالشكل المحترم ده، ووصلت مرتين بانفرادات وهجمات خطيرة جدا، كنت ممكن تبقى كسبان 2-0 في أول 10 دقايق. إيه اللي يخليك بعد كده تتراجع بالشكل المزري ده؟ تخلي الأهلي يستحوذ عليك ويعني يمسك الملعب من كل أرجائه ومن كل منطقة فيه، تمام، يبدأ يلعب عليك هجمات ورفعات واستحواذ وحاجات غريبة جدا، يعني بشكل أنا مش فاهم. يعني أنا والله العظيم أنا ما فهمت. أنا قلت إيه اللي حصل؟ هو في حاجة حصلت؟ يلعب طبعا الزمالك لو بلوك، يعني دفاع بشكل جبان من يانيك فيريرا، دفاع بشكل جبان من مدرب جبان. الدقيقة 26 ركلة جزاء من الهجمات المعدودة للزمالك عن طريق طبعا وضعي الدباغ اللي بيلبس ياسين مرعي خطأ داخل منطقة الجزاء. بيخش عبد الله السعيد يسدد الركلة، لكن بيتألق فيها محمد الشناوي. وبرضه عايز اقول حاجة، برضه بتاع عبد الله حاططها مش حلوة. يعني انا مش هبخس الشناوي حقه، لا، الشناوي بصراحة تألق وراح مع الكرة، لكن انا بتكلم عبد الله السعيد. عبد الله السعيد انت حاطط الكرة وحشة قوي، يعني انت حاططها في مجال ايد الشناوي. المفروض ان انت اصلا الشناوي ده انت سنين طويلة ومعاه في المنتخب وفي الاهلي، وعارف امكانيات الشناوي ايه، وعارف طوله، وعارف الكلام ده، فاكيد انت عارف ابعاد الشناوي ممكن يوصل لغاية فين. فلما اجي احط للشناوي كوره ما احطهاش بالشكل ده، ما احطهاش في التلت كده، احطها في زاويه قويه، يا على اليمين يا على الشمال يا في المقص يا في مش مشكله، المهم تلعبها في زاويه وقويه بسيطه خالص اهي. وانت عبد الله سيب مني يشوط ضربات جزاء، انما تعملها بالشكل ده وتضيع ضربه الجزاء، فمش عارف بصراحه يعني. لكن من فضل الله ان الحكم بيتدخل وبيعيد ضربه الجزاء. ليه؟ عشان الظروف عايز الزمالك يكسب. والله الظروف عايزه الزمالك يكسب. طب الحكم عاد ضربه الجزاء ليه؟ زي ما انت شايف معايا، لعيبه الاهلي اللي هم ياسر ابراهيم ومحمد هاني وطاهر محمد طاهر دخلوا منطقه الجزاء اثناء تنفيذ ركله الجزاء، يعني قبل التسديد مباشره زي ما انت شايف في الصوره كده. وبالتالي القانون بيقول ان في حاله دخول لاعب من الفريق الخصم للاعب اللي بيشوط ضربه الجزاء، في حاله تسجيل ضربه الجزاء بتحتسب هدف. يعني حتى لو لعيب من الخصم دخل اثناء تنفيذ اللاعب الثاني ركله الجزاء والركله دخلت تحتسب. طب في حالة إن اللعيب بالخصم دخل والكرة اتشاطت واتصدت أو خرجت بره، الحكم بيسيب الكرة تتشاط، بس بعد كده بيصفر بإعادة الركلة مرة تانية. فطبعا الحكم قراره سليم 100% وبيطبق القانون، وبيتصدى للكرة حسام عبد المجيد. خلاص عبد الله السعيد بقى كده الأمور قفلت معاه، فقام مدخل حسام عبد المجيد. دخل حسام عبد المجيد بصراحة وحطها نموذجية في المقص اليمين لمحمد الشناوي، جون جميل جدا جدا جدا. والحكم على فكرة يعني ما عادش الكرة دي، لأن في ناس بتقول الكرة دي كان لازم تتعاد عشان لعيبة الزمالك دخلوا المنطقة وكانوا بيتكلموا من الآخر على عمر جابر. يعني فأنا جايب لك صورة اهي تبص فيها، تقدر تبص فيها. بص على عمر جابر. عمر جابر ده اللي هو مايل بجسمه خالص بمنطقه الجزاء زي ما انت شايف كده، لكن رجله بره المنطقه، رجله بره منطقه الجزاء. القانون بيقول ان دخول بالجزء اللي ملامس الملعب او اللي ملامس الارض بجسم الانسان، بجسم اللاعب يعني. فبما ان الجزء اللي ملامس الارض في جسم اللاعب اللي هو قدمه مش جوه المنطقه، يبقى اذا دي ما فيهاش اي مشكله خالص، وكره سليمه 100%، وضرب الجزاء صحيحه وتحتسب، والحكم قراره برضه سليم فيها 100%. طبعا لو حكم مصري وكان عاد الكرة تاني، عشان ده اذا كان عاد الكرة اصلا يعني يعني ان الحكم الزمالك يشوط ضربة جزاء في الاهلي وتصد والحكم يرجع يعيدها، دي ما كانش هتحصل يعني. لكن احنا بنقول لو الحكم عادها وحصل اللي انت شايفه قدامك ده واللعيب دخل بجسمه منطقه الجزاء، كان ممكن برضه يقول لك لا تتعاد برضه عشان اللعيب دخل منطقه الجزاء، مع ان اصلا القانون بقى بيقولش كده. القانون هنا بيقول لو اللعيب الزميل للاعب اللي بينفذ ضربة الجزاء هو اللي دخل منطقة الجزاء، الحكم بيسيب الكرة تتلعب، لو طلعت بره تلعب بره. طب لو دخل الجون بيعمل ايه؟ بيصفر ركله حره مباشره وتتحسب خطا وتتلعب عادي. يعني لو طلعت بره الحكم مش بيعيد تاني، لا خلاص هي طلعت بره، انت صاحبك دخل وهي طلعت بره فخلاص. طب لو صاحبك دخل وانت سددت وجات جون ما يعيدش، يقول لك لا الكرة هتبقى ضربه حره. فالقرار هنا سليم 100% والحكم تمام يعني في هذا القرار. بس في حاجه بقى لاحظتها جدا بقى، يعني حاجه مهمه جدا في الحته دي. لاحظ كده في الصوره هنا اثناء احتفال لاعبي الزمالك بالهدف، بص كده على عودية الدباغ وهو بيجري بيحتفل معاهم بالهدف. بص ماسك ايه؟ ماسك العضله الضمه. هو على فكره
كان اتصاب في ماتش الجونة وخرج وعمل تبديل وخرج، وهنا ما كانش لسه لاعب، ما كانش لسه كمل يعني تقريبا 25 30 دقيقة. فإن اللعيب يمسك العضلة الضم في الوقت الصغير ده معنى كده إنه بيلعب مش جاهز، أو في المشكلة العضلة كان فيها مشكلة عنده وما شفتش أو ما تم شفائه بنسبة كبيرة أو بنسبة 100%، ولعب وهو مصاب فالإصابة زادت. فطبعا كده أنا عايز أقول لك عقدية الدباغ عشان تبقى فاهم بس يعني الإصابة دي لو قوية لا قدر الله، انسى عقدية الدباغ 3-4 ماتشات، انسى عقدية الدباغ لغاية بقى إن شاء الله من الرجوع من التوقف الدولي بإذن الله. يعني أنت مش هتشوف عقدية الدباغ تاني إلا بعد الرجوع من التوقف الدولي، ده شيء مفروغ منه يعني. شوف هنا، بص في الصورة دي ماسك العضلة الضمة خلاص مش قادر، هو مش قادر خلاص يعني هنا بيطلب تبديل، هو قدامك بيقول لك أنا خلاص لو سمحت بدلني أنا مش قادر. فعلا بيخرج عقدية الدباغ وبينزل مكانه ناصر منسي، ودي بعتبرها نقطة تحول بصراحة في المباراة. بص يا صديقي، أنا ما كنتش مقتنع بعقدية الدباغ في الأول، لكن لما اتفرجت على الماتشات بدأت أشوف تحركات الولد ده وبيلعب إزاي. الولد ده قماشته كويسة، لعيب كويس، لعيب هجام، لعيب بيتحرك على كل كرة، لعيب مقرف جدا للمدافعين، النوعية دي من اللعيبة بتبقى مقرفة للمدافعين. لعيب التحاماته قوية وبيطلع جامب عالي وبيقدر يجيب أي كور عالية، لعيب كويس جدا، وهو اللي كان يعني ساحب دفاع الأهلي لورا. وزي ما انت شايف أول ما نزل ناصر منسي حصل إيه؟ حصل مع عكس ما انا كنت متوقع. يعني انا كنت متوقع ان بنزول ناصر منسي الزمالك هيدوس وهيحط الثاني، لان الظروف خدمتك بركله جزاء في وقت ولا اجمل. لكن فوجئت بتكتيك متخلف من المدرب الجبان بانه يدافع ويرجع لورا، وكل اللعيبه تحت الكوره. عبد الله السعيد يرجع جنب دونجا وتعليمات بعدم تقدمه والالتزام الدفاعي، تحفظ على بيزيرا وادم كايد بعدم الضغط من قدام زي ما انت شايف في الصوره كده. شوف معايا ادم كايد فين، شوف معايا بيزيرا فين. يعني بالله عليك بيزيرا انت جايبه عشان يقف في الحته دي؟ ادم كايد انت جايبه عشان يقف في الحته دي؟ يعني يا جماعه لو بلوك بشكل وحش قوي قوي قوي. تراجع، بص الكره فين، الكره لسه مع مين ده ياسر ابراهيم، ده ياسر ابراهيم. بص الكره مع ياسر ابراهيم، الكره مع ياسر ابراهيم لسه ما عدتش نص ملعب الاهلي. بص لعيبه الزمالك كلها فين، ناصر منسي تحت الكوره يا راجل. حاجه يعني بصراحه حاجه تجيب الضغط والله العظيم. ليه كده؟ طب ما تحط الثاني، انت جبت الاولاني خلاص الماتش خلص بالنسبه لك، خلاص نلم حاجتنا ونروح. يا عم حط الثاني. لكن مش عارف، هو خرج عقدية الدباغ من هنا الدنيا خربت، اقسم بالله الدنيا خربت. الدقيقه 45 من الشوط الاول الحكم بيحتسب ضربه جزاء على بنتاي لمس الكره داخل منطقه الجزاء، بعدين بيرجع للفار ويلغيها. برضه المباراه عايزاك والظروف في صالحك، لكن انت مش عايز تساعد نفسك، وانت استكترت على نفسك انك تلعب ماتش تاريخي على الاهلي، واستكترت على نفسك واستكترت على اللعيبه واستكترت علينا ان احنا نلعب ماتش بجد نعمل فيه سكور في وقت ما الاهلي هو اللي نازل عايز يهاجمك. كنت انا اللي بخت، وانا الموضوع جه في صالحي، انا اللي جبت الاول، انا اللي حرصت الاول في عز ما الاهلي هو نازل اصلا مضغوط، او ما انا احط فيه جون واضغطه زياده واحط الثاني بقى وانهي وافنش عليه، اخلي اللعيبه دي مش قادره تقف على رجليها، اخلي لعيبه الاهلي دي مش قادر انزل ادوس عليهم كلهم، ادوس عليهم واجيب الثاني واجيب العب عليهم، اخليهم مش شايفين قدامهم، اخليهم من كتر التوتر اللي فيهم رجليهم مش قادره تشيلهم، ركابهم مش قادره تشيلهم. مش انا جبت الجون فاقوم اساعدهم ان هم يرجعوا للماتش تاني، ابدا انا ارجع لورا عشان يبداوا يلعبوا ويشموا نفسهم عليا؟ يا متخلف. لكن برضه بيلعب له بلوك وخوف وجبن وقله حيله بشكل وحش من فريق متصدر الدوري وبيلعب على البطوله. لا حول ولا قوه الا بالله. 10 دقايق وقت ضايع، الاهلي مستمر في الاستحواذ والهجوم القوي من الاطراف والعمق، وشراسه هجوميه غير عاديه، ودفاع ورجوع غير مبرر من الزمالك، وكانه خلاص خلص المباراه والامور كده انتهت وهنبدا نلعب بهذا الشكل. حتى انت عبيط يا ابني والله العظيم يعني انت كده مش طبيعي، انت مدرب كده مش طبيعي، انت يستحيل تكون مدرب يعني فاهم انت بتعمل ايه. بيخلص الشوط الاول وبعدين بيبدا الشوط الثاني. قلت بقى الشوط الثاني هيبدا بتكتيك مختلف من فيريرا. والله العظيم خساره فيك الاسم يا شيخ. الاهلي بيزيد من الضغط والاستحواذ وتنويع اللعب من الاطراف ومن العمق، وبيزيد حصار لعيب الزمالك داخل منطقه جزائهم. وفي الدقيقه 68 بينزل حسين الشحات بدل طاهر محمد طاهر. وانا اول ما شفت حسين هينزل والله قلت ان الزمالك لو فضل يلعب لو بلوك بالشكل ده الاهلي هيجيب جون.
الاهلي هيجيب جون صدقني. انا عارف بقول لك ايه، انا فاهم، انا قاري الماتش، عارف انا بقول ايه، لان كده الجبهتين اليمين والشمال بتوع الاهلي اللي هم بن شرقي والشحات والتحركات المرهقه والفرهده والمعافره بتاعت تريزيجيه وشريف هتغربل دفاع الزمالك، شيء طبيعي وهترهقه، واللياقه البدنيه الاساسيه بتاعت اللعيبه رايحه في داهيه، ناهيك عن الضغط اللي محطوطين فيه من نص الشوط الاول بتكتيك اللعب اللي عمله يانيك فيريرا. بتكتيك اللعب اللي عمله يانيك فيريرا بعد ما الضغط من قدام، فاصبح كده دفاع الزمالك فريسه للهجوم المتواصل في خلال الشوط الاول وكمان الشوط الثاني، وبدا الانهاك بقى والتعب وانخفاض اللياقه البدنيه يظهر على اللعيبه. بص كده معايا على الشكل ده شكل الاهلي بعد نزول حسين الشحات. بص المنظر. طب اقول لك على حاجه، طب بص منظرنا احنا الاول، بص كده شكل الفريق عامل ازاي بتاعنا. ده فريق متصدر دوري، فريق بطل، فريق عايز يلعب على بطوله. بص كده اخوان بزيرة فين هو ادم كايت. طب شايف دونجا فين مع تريزيجيه. طب بص عبد الله السعيد فين. عبد الله السعيد هنا ماسك مين؟ المفروض عبد الله السعيد يبقى ماسك حسين الشحات. طب انت عارف ان الجون اللي دخل من نفس طريقه اللعب دي، وهوريك دلوقتي دخل ازاي. بعد نزول الشحات مفيش دقيقتين بيلعب ثرو باص على المغمض كده لشريف اللي بيهرب من ورا حسام عبد المجيد كالعاده، تمام زي تحرك لاعب الجونه في هدف التعادل بتاعهم في مرمى الزمالك. وبعدين بيفسح حسام عبد المجيد بقى في الاكوا بارك وبيلعبها للشحات اللي بيحط فيها بطن رجله بقوه شديده تخبط في رجل محمد اسماعيل وتغير اتجاهه في مرمى محمد صبحي، وهدف التعادل بالشفا للاهلي. شوف بقى تحليل الجون ده. الهدف ده في الاساس غلطه مين؟ 1 لا، 2 لا، 3 لا، غلطه 4. والله العظيم غلطه 4. غلطه عبد الله السعيد، حسام عبد المجيد، محمود بن تايج، وقبليهم يانيك فيريرا اللي ما عندوش فكره. طب قول لي ازاي غلطه 3 لعيبه؟ طب يانيك فيريرا وخلاص عارفين ان هو اكيد سبب كل المصايب وكل البلاوي، واي مصيبه هلاقيها في الملعب هلاقي السبب فيها يانيك فيريرا. طب ازاي بقى ال3 لعيبه؟ اشرح لي كده. اقول لك يا سيدي، شوف وقت ما خرجت الكوره، انا جايب لك الصوره اهي عشان تبص معايا وتفهم وتشوف بعينك، ومعلم لك على اللعيبه عشان تشوف الاخطاء ازاي. وقت خروج الكوره من رجل مروان في اتجاه حسين الشحات، ال3 لعيبه اللي عليهم دوائر دول اللي هم عبد الله السعيد وبن تايج وحسام عبد المجيد جريوا مره واحده مع بعض في اتجاه حسين الشحات. طب ده اسمه كلام؟ ازاي 3 لعيبه وسط مدافع وباك ومساك يروحوا لنفس اللاعب اللي معاه الكوره؟ ده نتيجه ايه؟ ده نتيجه عدم تفاهم وعدم توزيع ادوار بوضوح من طرف المدير الفني اللي هو مش والله ما عايز اقول اسمه، مش عايز اصلي مش عايز اقول اللي هو يانيك عشان بصراحه ما بحبش اقول الكلمه دي، ومش عايز اقول فريرا لان ده ما ينفعش يبقى اسمه فريرا، لان كلمه فريرا بالنسبه لنا احنا كزملكاويه عندنا ليها قامه معينه وليها وضع معين وليها بريق معين وليها ذكريات معينه، فمش ما بقدرش لا قادر اقول يانيك ولا قادر اقول فريرا. يعني مثلا عندك عماد النحاس ممكن اقول عماد النحاس بس، تمام، مش قادر والله العظيم انطق اسمه. المدرب ده بيلعب مدافع بدون ما يكون محافظ لعبته التمركزات الصحيحه، واولويه مين اللي يخرج للغلقه قبل مين، وده اللي خلى لاعب زي عبد الله السعيد يروح لحسين الشحات، لان اصلا هو سايب حسين ده المفروض المكان ده مكان عبد الله اللي ماسك حسين، عبد الله اللي قارف حسين، عبد الله اللي ما يخليش حسين يشم نفسه. الله، اما مين اللي يمسك حسين؟ ما هو تريزيجيه معاه دونجا، يبقى انت عبد الله واقف غلط يا عبد الله. بس انت لما لقيت الكوره راحت لحسين الشحات قلت هوب ده مكاني هناك، تروح تجري على حسين. وبعدين يكتشف بقى ان بن تايج وحسام عبد المجيد شافوا ان عبد الله مش واقف صح، قاموا هم كمان طلعوا يجروا في الناحيه اللي واقف فيها حسين الشحات، فيقف عبد الله مكانه لما لقى اللعيبه دي بتجري على حسين، وتظهر بقى الثغره الدايمه اللي خلف عبد المجيد بيه وبن تايج باشا اللي اكيد عماد النحاس قايل اللي لعبته عليها اكيد 100%. فيروح يستغلها الشحات ويلعب الكره لشريف وتسبب في ايه؟ هدف التعادل و1-1. شوف بص اتفرج معايا على التمركز بعد ما بن تايج وعبد الله السعيد وعبد المجيد عملوا الغلطه الكبيره. ايه اللي حصل؟ غلطه عبد الله السعيد خلت بن تايج وحسام عبد المجيد غلطوا، وحسام لما فاق من الغلط اللي عمله حب يرجع يصحح خطأه تاني، كان خلاص شريف استلم الكوره والكوره تحت رجله، فقدر ان هو يصفروا السفريه اللي شكلها وحش دي ويلعب الكوره تاني لحسين اللي قطع برضه من وسط بن تايج وعبد الله السعيد وراح جاب جون. شايف معايا في الصوره دي تمركز لعيبه الزمالك عامل ازاي؟ شايف؟ عد كده معايا. اول واحد الدباغ اهو، 1 الدباغ، 2 عبد الله السعيد، 3 بن تايج، 4 ادم كايد، 5 ناصر ماهر، 6 اخوان بزيرة، 7 عمر جابر، 8 دونجا، 9 محمد اسماعيل، 10 حسام عبد المجيد. ال10 لعيبه بص فين؟ في ثلث دفاع الزمالك الاخير، في ثلث ملعبنا الاخير. ال10 لعيبه، منظر مزري.
يعني انا افهم لما فرقه زي الجونه او فرقه زي والله طب ما الجونه تعالت معانا، انا مش قادر حتى اقول الجونه ولا قادر اقول وادي دجله بتلعب بطريقه كويسه جدا، راجل مدير فني بصراحه محترم. لكن انا اقدر افهم ان فرقه مثلا الفرق الصغيره عموما بدون برضو داعي لذكر اسماء فرق، لكن الفرق الصغيره اقدر اتفهم لما اشوفها بتلعب بهذا الشكل، لكن ما اقدرش افهم ابدا اشوف الزمالك بهذا الشكل. عيب. يعني الفرق دي لما تلعب قدام الاهلي يعني ابلعها ان شكلها يبقى كده، انما لما الزمالك يلعب قدام الاهلي يبقى شكله كده. انت متخيل ان ممكن الاهلي يلعب بهذا الشكل قدام الزمالك مهما كانت الدوافع ومهما كانت الاسباب؟ يستحيل. يستحيل. روح الفانيلا بتاعتي، روح النادي بتاعي، الجمهور بتاعي مش هيسمح لي ان العب كده، اللعيبه نفسهم مش هيسمحوا، حتى لو مدير الفني قال لهم مش هينفذوا تعليماته، مش هيسمحوا ان يبقوا بالشكل ده. لا اله الا الله. بيستمر الضغط العالي الاهلاوي هجوميا ودفاعيا، وتستمر حاله الفرهده والغربله اللي عاملها تريزيجيه والشريف والشحات وبن شرقي لدفاع الزمالك، مع وجود عبد الله السعيد في مركز 6 لوحده. طبعا دونجا بيرجع ورا في الدفاع مع الاربعه المدافعين، وسايب عبد الله السعيد لوحده في مركز 6. طبعا ده مش مركزه الراجل ولا ده دوره. دور عبد الله السعيد يا جماعه انه يصنع لنا كرات وفرص، مش انه يروح يجيب الكوره من اللعيبه ويقطعها. فانت كده لا استفدت بيه لا هجوميا ولا دفاعيا، يعني بتلعب ناقص واحد، وده برضه بسبب السباك نيك فريرا التايواني اللي بيدربنا. وعيب. عيب لما عبد الله السعيد تحطه في هذا المركز، يعني في هذا الموقف حتى. يعني والله العظيم اقسم بالله عبد الله السعيد والله العظيم كان صعبان عليا في الماتش، والله كان صعبان عليا في الماتش. راجل زي ده ما ينفعش تحطه في مركز زي ده، مركز بتاع واحد شاب وقوي وافتكاكات والتحامات. عبد الله السعيد 41 سنه اصلا. انت عبد الله السعيد ممكن يكون اكبر منك انت يا فريرة، انا ما اعرفش سنك كام اصلا، ولا ممكن يكون قدك في السن اصلا. فعيب لما تلاعب لعيب زي ده في السن ده تلعبه في المركز ده، عيب يعني. دقيقة 76 تريزيجيه بيستلم الكرة بره الصندوق قدام الاثنين الستات اللي هم المفروض عبد الله السعيد ودونجا، اللي هم المفروض ماسكينه ما يخلوش برضه زي ما قلنا يتنفس، لكن الراجل بيستلم بكل هدوء وبيسقط الكرة لحسين الشحات اللي بيقطع من ظهر بنتايج برضه، وبيلبسه ضربة جزاء بمعلمة. اقسم بالله هو لبسه. بص الواد ده اصلا حسين الشحات ده، الواد اصلا يعني ما انا شخص يعني مستوى الشخصي انا مش بحب الشخصيه دي، اللي هو الشخصيه تحس انها صفرة كده، يعني عيل اصفر كده، عيل مش سالك، يعني عيل مش نظيف. مش نظيف. وانا مش هتكلم على الشكل، يعني انا هو عشان برضو خلقه ربنا مش هتكلم على الشكل، خلقه ربنا دي ما اقدرش اتكلم عليها تمام، فهنعديها مش هنتكلم فيها. لكن الواد ده واد مش سالك، يعني الواد ده واد مش سالك، واد من جوه مش نظيف، مش عيل مش نظيف. ومش معنى كده ان هقول لك مثلا ان الواد ده اخطا انه لبس ضربه جزاء، لا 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 لا، احنا في الكوره عادي جدا. انت معضيه الدباغ لبس ضربه الجزاء لياسين مرعي، ما فيش مشكله خالص. لكن الواد ده عموما، الواد ده يعني اللي بيخليني اصلا قاهرني وتعبني ومضايقني ان الواد ده هو اللي قلب الماتش، الواد ده هو اللي كسب الاهلي. يعني ما كانش عندي مشكله خالص والله العظيم، اقسم بالله ما عندي مشكله بن شرقي كسب الاهلي، تريزيجيه كسب الاهلي، اقسم بالله ما عنديش اي مشكله. لكن عندي مشكله ان الواد ده بالذات يكسب الاهلي، اللي لعب علينا الواد ده هو اللي من الاخر يعني هو اللي رجع كفه الاهلي وخلص الماتش. ما علينا. زي ما انت شايف معايا الصوره قدامك اهي، الراجل قطع ورمى نفسه قدام رجل بنتايج اللي جه طفش الكره نفسه بيطفش حسين الشحات. الكره متطرفه ليه كده بنتايج؟ ليه كده؟ وانت كنت الاقرب للكوره، ازاي تبقى بطيء كده وتسيب حسين يعمل سبرنت عليك ويوصل قبلك وتسبب بضربه جزاء؟ شوف هنا الشحات فين، بص بنتايج فين، وبص تريزيجيه بيلعب الكره فين. يعني الكره اقرب لبنتايج، ازاي الشحات يسبق ويحط نفسه قدام، يرمي نفسه على بنتايج من قدام كمان وياخد؟ مش عارف بصراحه، انا والله كل ما اشوف الصوره دي بالذات كل ما اشوفها مش ازاي مش عارف. بنتايج سريع، بنتايج لعيب سريع ولعيب تقيل ولعيب خبره. يعني انا افهم ان ده ممكن يحصل مثلا في واحد زي ياسين مرعي، شاب لسه صغير ما فيش عنده خبرات فما فيش مشكله يحصل فيه عادي، انما يحصل في واحد زي بنتايج الكلام ده. هو وحسام عبد المجيد بيحسب الحكم ضربة جزاء بيتصدى لها تريزيجيه وبيسدد ضربة جزاء وبيحرز الهدف الثاني للأهلي، وتصبح النتيجة 2-1 لصالح الأهلي بعد ما كان الزمالك بادئ الشوط متفوق ب1-0. بيظهر الإرهاق والتعب على اللعيبة، ناصر ماهر وآدم كايد وبنتايج ودونجا، فيبدأ يخرجهم فريرة التايواني على التوالي بقى كده، بينزل عمرو ناصر وعبد الحميد معالي وفتوح وأحمد شريف. واسمع كده بقى معايا، وبيلعب عايز بقى ايه يتعادل، الراجل عايز يرجع للماتش تاني. فقوم بدل ما انظم لعيبتي واشوف اللعيبه اللي نزلت دي وابدا انظم لعيبتي والعب صح والعب واصبر واتعلم من الجونه، اتعلم من الجونه، يوم يلعب الراجل ب3-5-2.
قدام الاهلي الشرس عشان يحاول يعوض ويتعادل. تخيل، معروف ان طريقه 3-5-2 انا بلعب بيها لما يبقى عندي 2 باكات اللي هم مفيش منهم يطلعوا وينزلوا طالعين في الهجوم وراجعين في الدفاع، اسمها باكات طايره، اسمها باكات طايره. تمام. والفرقه اللي قدامي فرقه بطيئه وبدنيا ضعيفه ومش تقدر تجاري اللعيبه بتاعتي، فبلعب 3-5-2 وببدا ان انا افتح الملعب وابدا اشن هجمات على اللعيبه بتاعت الفريق اللي قصادي من كل مكان. تمام. ده في حاله لو الفريق اللي قدامي اضعف مني، وفي حاله ان الفريق اللي قدامي مش واقف على رجليه ومش قادر ومش ظاهر. ان انا بلعب قدام فريق شرس العبه 3-5-2 في وجود واحد زي تريزيجيه، في وجود واحد زي حسين الشحات، في وجود واحد زي بن شرقي، العب 3-5-2. طبعا بيلعب ب 3-5-2 وبتقدم لقدام بكامل الفرقه، الباكات طايرين ونص الملعب متقدم، والدفاع يا معلم بيتفتح على مصراعيه لوسط وهجوم الاهلي اللي بينصب السيرك على الزمالك حرفيا. وبعدين بينزل اليو ديانج عشان يقابل الزياده العدديه بقى في وسط الملعب للاعيب الزمالك بعد اللعب بطريقه 3-5-2، وينزل عمر كمال عشان يستغل سرعته في المساحات والشوارع اللي في خط ظهر الزمالك. وعينك ما تشوف الا النور يا اسطى. انفرادات بالجمله زي ما انت شايف كده قدامك، هجمات 4-2، 3-1، 6-4. الرقم الكبير هنا على فكره هو عدد مهاجمي الاهلي، والرقم الصغير هو عدد مدافعي الزمالك. وكان ممكن الاهلي يزود اكتر من كده، 2 و3 و4 كمان، ويعمل سكور تاريخي، يعمل سكور تاريخي زي سكور 6-1 اللي بنعاني منه لغايه دلوقتي. طبعا الصوره اللي قدام حضرتك بتلخص الشوط الثاني في مجمله، لعب من طرف واحد، وبتنتهي المباراه بفوز مستحق للاهلي 2-1 على الزمالك بفضل التفوق الخططي والتكتيكي النسبي لعماد النحاس، الناتج عن الغباء والانبطاح بتاع الفرخه اللي بتدربنا اللي اسمها يانيك فيريرا. عماد النحاس ما اخترعش، عماد النحاس ما ابتكرش، عماد النحاس ما شفنالوش فكر جديد وطريقه. عماد النحاس لعب بشكل واقعي. الراجل بيلعب 4-3-2-1. تمام. بيطلع بالكره من تحت ويبدا ينوع هجماته من اليمين والشمال، بيعتمد على سرعات لعيبته والمراوغات والهجوم المنظم. فجأة الراجل دخل فيه جون، فضل مستمر على خطته مع إعطاء بعض التعليمات لواحد زي محمد بن رمضان بقى إن نبدأ زيد وتريزيجيه يبدأ يتحرك. حرر تريزيجيه، اتحرر يا تريزيجيه، ويبدأ يلعب من اليمين للشمال ومن الشمال لليمين، اتحرك واجري في الملعب كله براحتك. أنا كان ممكن أعمل زيه، كان ممكن أعمل نفس الحكاية وحرر بزيرة، لكن أنت لابد بزيرة على الخط وورا. طب أنت بزيرة على الخط ورا هيعمل إيه؟ هو بزيرة خطورته كلها قدام. طب انت شايف ان بزيرة كوكا خد بالك بقى من حاجه، كوكا بقى مش زي ما الاهلاويه بيزغيطوا كوكا عمل ماتش عالمي وهات بزيرة من جيبك. بقول لك ايه خلاصه الكلام، كوكا لعب ماتش كويس من وجهه نظرك وانت شايفه كويس عشان بزيرة ما عرفش يعمل حاجه. طب بزيرة ما عرفش يعمل حاجه ليه؟ مش عشان كوكا قوي، بزيرة ما عرفش يعمل حاجه عشان المدرب حجم تحركاته فخفاه وخلى اللي ظاهر اللي بيلعب قصاده اللي هو احمد نبيل كوكا. ففي مدرب بيخسف لعيب ومدرب تاني بيعلي اللعيب. انت بالحركه اللي عملتها دي خسفت اللعيب بتاعك وعليت اللعيب بتاع الفريق المنافس. خد بقى في كل حته في الملعب نفس الكلام. عبد الله السعيد خسفته خليته يلعب 6 وحرمته من الادوار الهجوميه وخليته يلعب ورا، كل مهمته يجري ورا اللعيب عشان يجيب الكره، وهو عنده 41 سنه يقعد يجري كده عشان يجيب الكره من اللعيبه، وحرمته من اهم حاجه عنده اللي هي المخ، اللي هي المعلمه، اللي هي المايسترو بتاع الملعب، القلب بتاعي في الملعب. وتيجي تقول لي طلع لي بزيرة من جيب كوكا وطلع لي كايد من جيب هاني. لا يا حبيبي، انا اللعيبه بتاعتك دي ظهرت عشان لعيبتي انا المدير الفني بتاعنا ظلمهم. هقول لكم ايه، تصبحوا على خير.